نواصل ما بدأناه في الحصة الماضية ونعالج مسألة التفكير الرياضي. التفكير الرياضي يتعلق بموضوع وهو موضوع الرياضيات أو فلسفة الرياضيات. في البداية لابد علينا أن نعرف هذا العلم الذي ندرسه من خلال تفكيرنا، وما هو نوع هذا التفكير، وما هي أسلوبه ومنهجه إلى غير ذلك. فالرياضيات كما تعلمون، الرياضيات هي العلم الذي يدرس المقادير القابلة للقياس. بالمناسبة لماذا ركزت على هذه المواضيع؟ بدأتها بأنواع التفكير، ثم التفكير الرياضي، ثم التفكير العلمي، ثم المنهج التجريبي في علوم المادة الجامدة والمادة الحية والعلوم الإنسانية، لأن هذه مواضيع مشتركة بين جميع الشعب. إذن هو علم المقادير أو العلم الذي يدرس المقادير القابلة للقياس. الموضوع الذي يدرس هذا العلم الرياضي هو ما هو موضوعه؟ ما هو موضوعه؟ الجواب أن الموضوع الذي يدرسه العلم الرياضي هو الكم. يعني باللغة الأجنبية ليس عيبا أن نكون مزدوجي اللغة، لا كونتيتي. وأنصحكم أبناء الطلبة لا تهابون باللغة الفرنسية. عندما يكون لديه التلميذ لديه رصيد معرفي في مجال اللغات الأجنبية، هذا شيء جميل. الكم بنوعين: الكم المتصل، هذا واحد. ثانيا الكم المنفصل. كلمة المتصل الذي يوجد اتصال بين أجزائه المكونة، ويتجلى من خلال الهندسة، ويتحدد مجاله المكان. نعطيك مثال عن هذا الكم المتصل: الأشكال الهندسية، الدائرة، المثلث، الخط المستقيم، النقطة، إلى غيرها من المفاهيم. ثم الكم المنفصل وهو مجال الحساب، ويكون هنا مرتبط بالزمان، لأنه هناك انفصال بين وحداته المكونة. مثلا عندما آخذ مجموعة من المجموعات 2 3 4 إلى ما لا نهاية، إذن هناك انفصال بين العدد 1 و2 و3، وهذا الانفصال يحدد جملة من الفجوات الزمنية بين شيء وشيء. إذن هذا العلم الذي يدرس المقادير القابلة للقياس بنوعين: الكم المتصل والكم المنفصل، لابد له من مبادئ. نتساءل: ما هي مبادئ العلم الرياضي؟ هنا عزيزي الطالب، عزيزتي الطالبة، لابد أن نقف وقفة تأملية ووقفة تركيز، لأنه يجب علينا أن نميز بين مرحلتين أساسيتين من الرياضيات. المرحلة الأولى نسميها بالمرحلة الإقليدية نسبة إلى إقليدس، وما نسميها بالرياضيات الإقليدية أو ما يسمى الهندسات الإقليدية نسبة إلى إقليدس. هذا إقليدس كان يعتمد على ما يسمى بالتعريفات، les définitions. النقطة، نعرف النقطة، ما هي النقطة، ما هو الخط، ما هي الدائرة، إلى غير ذلك. هذه التعريفات. ثم هناك البديهيات. هنا البديهيات les évidences، كلمة، ونعتمد على كتابتها باللغة الفرنسية لتعميم الفائدة، les évidences. نلاحظ معي هنا، نلاحظ أننا نحاول أن نأخذ من هذه الكلمة évidence نأخذ كلمة vide، ستهمنا فيما بعد. ثم هناك المسلمات، les postulats، المسلمات.
مسلمات لي بوستيلات. إذا فالرياضيات تعتمد على ماذا؟ تعتمد على هذه الأسس، هذه البديهيات في المرحلة ما نسميها المرحلة الإقليدية. الآن بالنسبة للرياضيات تعتمد على منهج. ما هو المنهج الذي تعتمد؟ هو المنهج الاستنتاج. تعتمد على منهج الاستنتاج، الاستنتاج الرياضي، الاستنتاج الرياضي، لأننا عندما نقارن بين الاستنتاج الرياضي والقياس الحملي نجد فروق أساسية بينهما. هذا الاستنتاج الرياضي اللي هو منهج الرياضيات عنده طريقتين. استنتاج يمكن يكون بطريقة تحليلية، استنتاج تحليلي، والتحليلي يكون تحليلي مباشر وغير مباشر، يكون برهنة بالتراجع والبرهنة بالخلف. وهناك استنتاج ماذا؟ استنتاج تركيبي. إذا هذا بالنسبة لأمور مركزة، مفاهيم مركزة. إذا تعرفت عزيزي الطالب على أن الرياضيات هي علم مقادير، تدرس المقادير القابلة. القياس موضوع الكم بنوعين المتصل والمنفصل. بالنسبة مبادئها في المرحلة الإقليدية التعريفات، البديهيات والمسلمات. منهجها أو المنهج هو الاستنتاج الرياضي الذي يكون تحليليا بطريقة مباشرة، بطريقة البرهان بالتراجع، بطريقة غير مباشرة البرهان بالخلف، أو بطريقة تركيبية الانطلاق من المعلوم إلى من البسيط إلى المركب. هذا بالنسبة للرياضيات. ما دام أنها تعتمد على مفاهيمها، تعتمد على طبيعة التجريد. إذا الطبيعة العلم الرياضي يتعامل مع مفاهيم دائما مفاهيم مجردة. ماذا نقول؟ بأن يعتمد على التجريد، لأن المفاهيم هي عبارة عن تصورات عقلية لا وجود لها في الأصل في الواقع. عندما نتحدث عن الدائرة، ليست الدائرة هي حدقة العين وليست قرص الشمس، فالدائرة هي مفهوم مجرد لأنها خط أو ما يسمى خط منحنى مغلق، تكون أبعاده مساوية لنقطة تسمى مركزا. وكذلك عندما نأخذ مثلا النقطة ما لا طول لها ولا عرض، فهذا تمثيل للنقطة وليست النقطة، لأن النقطة عندما نعرفها في الرياضيات فهي ما ليس له طول وليس له عرض. والخط المستقيم هو ما له طول وليس له عرض. إذن هنا نحن أمام مسألة سميها مسألة التجريد. هذه الطبيعة الرياضية، هذا العلم الرياضي الذي اكتسى حلة التجريد وأصبح من خلال حلة التجريد يتباهى بنوع من اليقين الرياضي. فكثيرا من الإبستيمولوجيين والرياضيين يعتبرون بأن الرياضيات هي العلم اليقيني، يتميز بنوع من اليقين. هذا اليقين الرياضي من أين جاء يا ترى؟ جاء من أن طبيعته التجريدية تنمو أو تتسامى عن الواقع الحسي ولا تقع في التناقضات الحسية. غير أنه بالمرحلة الثانية اللي قلت لكم عليها المبادئ تاع الرياضيات، المرحلة نسميها المرحلة اللا إقليدية، أو ما يسمى بالهندسات اللا إقليدية. هذه المرحلة يطلق عليها اسم مرحلة الأكسيوماتيك. مرحلة الأكسيوماتيك. الرياضيون وش قالوا؟ قال لك نحن عندما نتعامل مع فكرة البداهة، يعني الآن جاءت بتجاوز فكرة البداهة. هنا قال لك أنه من العيب إبستيمولوجيا، من العوائق الإبستيمولوجية أننا ننطلق من البداهة في مجال العلم. فعندما نأخذ أن الشيء واضحا بذاته لا يقبل الجدال أو النقاش لوضوحه ومعقوليته، فمعنى هذا أننا نبني العلم على مسلمة البداهة، وبالتالي لابد أن نتجاوزها. وهنا جاءت المرحلة اللي نسميها مرحلة الأكسيوماتيك. من هم الممثلون لهذه المرحلة؟ من الذين مثلوا هذه المرحلة؟ نجد هناك كانتور، ريمان،
لوباتشوفسكي. لوباتشوفسكي. إذا نفهم جيدا أننا انطلقنا من معرفة الرياضيات، مبادئها في المرحلة الإقليدية، تعريفات البديهيات المسلمات في المرحلة اللا إقليدية قال لك لا، نحن نريد أن نصل إلى يقين معرفي يمكننا من الاتصال الدائم والمستمر باليقين. قال لك لابد علينا أن نتجاوز البداهة، فكرة البداهة. ما هي منطلقاتكم؟ ما هي حججكم؟ قال كانتور يجب على كل إنسان معرفي أو كل رياضي أن تكون لديه منطلقات وأن يصرح بمنطلقاته. فإذا كان إقليدس، فإذا كانت المرحلة الإقليدية، المرحلة إقليدس ينطلق من فكرة المكان. المكان هو مسطح. هنا زاوية الانحناء عنده صفر. مجموع زوايا المثلث تساوي 180 درجة. فإن الأمر يختلف باختلاف هؤلاء العلماء. قال لك لا، ريمان قال لك أنا أنطلق من فكرة أخرى. ريمان مش قال لك؟ قال ريمان قال لك أنا أنطلق من أن المكان ماذا؟ كروي. السطح كروي. زاوية الانحناء، زاوية الانحناء أكبر من الصفر. مجموع زوايا المثلث أكبر من 180 درجة، أكبر من 180 درجة. إذا لم تخني الذاكرة هي 260 درجة. لوباتشوفسكي يقول لك كروي يشبه الكرة أو أنه المكان مقعر. زاوية الانحناء أقل من الصفر. مجموع زوايا المثلث أقل من 180 درجة. إذا لم تخني الذاكرة عزيزي الطالب هي 130 درجة. تلاحظ معي أن المنطلقات اختلفت. إذا كان إقليدس يرى بأن المكان مسطح وزاوية الانحناء صفر ومجموع زوايا المثلث 180 درجة، فإن ريمان يرى بأن زوايا المكان كروي، زاوية الانحناء أكبر من الصفر، ومجموع زوايا المثلث أكبر من 180 درجة، قلنا 260 درجة. لوباتشوفسكي يقول بأن المكان مقعر، زاوية الانحناء أقل من صفر، ومجموع زوايا المثلث أقل من 180 درجة، إذا 130 درجة. إذا هذه العقلانية ماذا تريد أن تقول لنا؟ تريد أن تقول لنا بأننا فكرة البداهة هي عيب في مجال الإبستيمولوجيا، عيب في مجال العلم، لأن كانتور هذا رائد المجموعات، أحد رائد نظرية المجموعات، يعتبر أنه إذا كان إقليدس ينطلق من منطلقات البداهة الكل أكبر من الجزء، وإذا أضفنا كمية إلى كميتين متساويتين فالنتائج تكون متساوية، إذا طرحنا كمية من كميتين متساويتين النتائج تكون متساوية، الأشياء المساوية لثالث متساوية. إذن فهنا نرى بأن هذه البداهة الكل أكبر من الجزء يمكن أن نتجاوزها حسب تصريح ماذا؟ تصريح كانتور. قال لك يمكن أن نقول في تبريرنا بأن الجزء أكبر من الكل. هذه ما أصبحتش فرضية، ما أصبحتش بديهية، أصبحت شيء يحتمل ماذا؟ يحتمل النقاش، لأنه الفرق بين البديهية والمسلمة في الرياضيات الإقليدية هي أن البديهية نقبلها بدون نقاش أو جدال لوضوحها ومعقوليتها، والمسلمة نقبلها مع وجود عناد نفسي، التسليم في حقنا في طلب الدليل. إذن الجزء أكبر من الكل أو الجزء يساوي الكل. إذن الآن البرهنة، قال لك نعطيه مثلا برهنة. إذا أخذنا أن الجزء أكبر من الكل، مثلا نأخذ مجموعة بها عناصر ألف وباء وجيم، فأستخرج منها مجموعات جزئية، أستخرج من هذه المجموعة الأصلية أستخرج منها مجموعات جزئية اللي هي مجموعة بها ألف، مجموعة بها باء، مجموعة جيم، مجموعة باء جيم،
وألف جيم وألف باء. ألف باء هذا تمثيل كتمثيل، والمجموعة اللي هي ألف باء جيم، والمجموعة بطبيعة الحال المجموعة الخامسة. إذا انطلقنا من مفهوم العنصر ومفهوم علاقة الانتماء، فإن هذه المجموعات الجزئية أصبحت أكبر من المجموعة الكلية التي انطلقنا منها. ثم قال لك يمكن أن أبرهن بأن الجزء يساوي الكل عندما تكون لدي مجموعة الأعداد الصحيحة طبيعية صحيحة إلى ما لا نهاية، أستخرج منها مجموعة الأعداد الفردية أو الأعداد الزوجية، يعني الجزء منها الجزء، فيصبح لدي ماذا؟ يصبح لدي تساوي من حيث المفهوم. إذا هنا نستخرج من هذه المجموعة مجموعة الأعداد الفردية اللي هو الجزء 1 3 5 إلى ما لا نهاية، أو 1 2 4 6 8 إلى ما لا نهاية. فقال لك أنني أصرح بالمنطلق نتاعي، وهو أن الجزء يساوي الكل من حيث فكرة اللا نهاية. هذا المفهوم الذي انطلق منه هؤلاء، وقالوا بأننا عندما ننطلق من هذه الأدلة أو البراهين فنحن لا نحطم اليقين الرياضي، ولكننا نزيد الرياضيات يقينا على يقين. وبفضل هذه العقلانية الجديدة، العقلانية الأكسيوماتيكية المعاصرة التي تجاوزت المرحلة الإقليدية وعوضتها بمرحلة الأكسيوماتيك أو بالهندسات اللا إقليدية التي تنطلق في جوهرها من التصريح بالمنطلقات أو التصريح بالفرضيات أو المسلمات، فالرياضيات الآن أصبحت أكثر يقين من ذي قبل، وأصبح يقينها يتماشى من خلال هذه المنطلقات التي أثرت الحقل الرياضي وأعطته يقينا على يقين. الآن هذا ما جعل الرياضيات كعلم تصبح مطمح باقي كل العلوم أرادت أن تأخذ من الرياضيات الحلة التجريدية، لأن الإنسان عندما يكون لديه شيء جميل فإن كل الناس يتمنون أن يقتنوا هذا الشيء الجميل مهما كان ثمنه، فإن أمنياتهم الحصول على هذا الشيء. إنسان ربما لديه سيارة منفردة، فكل الناس ينبهرون بهذه السيارة المنفردة المتميزة في هذا العصر. إذن فنقول أن الرياضيات عندما وصلت إلى هذه المرحلة أصبحت مطمح كثير من العلوم. إذن فالآن نقول ما دام أنها يقينية فأصبحت لغة كل العلوم. يقول غاليلي مقولة مشهورة، وهذا تعرفونها، احنا نعرف دائما اسمه بغاليلي في محاكم التفتيش في القرون الوسطى، عندما قال حكمت المحكمة وبالرغم من ذلك فإنها تدور، واسمه غاليلي قال الطبيعة كتاب مفتوح لا يقرأ إلا بلغة الرياضيات. يعني هذا أن الرياضيات أصبحت لغة كل العلوم، الرياضيات أصبحت لغة كل العلوم. ولهذا في بداية الحصص المنهجية قلت لكم بأن هناك مواد تعتمد على نفسها ومواد تعتمد على غيرها. الرياضيات أصبحت كل العلوم تأخذ من الرياضيات. ونعطي أمثلة لبيان وإبراز قيمة العلم الرياضي أو التفكير الرياضي. مثلا العلوم الفيزيائية، كاين عندها تسمية أخرى نسموها بالعلوم دقيقة ومرتبطة. كلمة دقيقة يعني الدقة جاية من اليقين، الرياضيات والعلوم الفيزيائية. إذا هذه العلوم الفيزيائية ماذا حددت لنا؟ أن كل النتائج التي نتوصل إليها، النتائج المتوصل إليها بواسطة المنهج الاستقرائي التجريبي المعروف بمقولة كلود برنارد الحادث يوحي بفكرة والفكرة تقود إلى التجربة والتجربة تحكم بدورها على الفكرة وتوجهها. فإننا نجد مثلا أن سرعة الضوء، نعود إلى ما يسمى سرعة الضوء،
نعود إلى المعجم العلمي فنجد بأن سرعة الضوء تعرفونها أنتم كعلميين أو علميين، تعرفونها ب ربما دالة رياضية، ولكن نحن في 299,760 كيلومتر في الثانية. هذه وإحنا غالبا ما نقولها 300,000 كيلومتر في الثانية. هذه سرعة الضوء، ناهيك عن ما توصل إليه من نتائج وأصبحت برموز. الآن هذا بالنسبة للعلم الفيزيائي. قال لك الآن أنا أستعمل الرياضيات لأنها يقينية، نلبس الحلة اليقينية ونستعمل تكون نتائج تاعي دقيقة. البيولوجيا، العلوم البيولوجية نجد أنهم أيضا يستعملون المنهج الإحصائي في ضبط النتائج وفي إبراز آلية انتقال الخصائص، خاصة في مجال الوراثة، الخصائص الوراثية، حتى أن لديهم إمكانية التنبؤ ببعض القضايا والظواهر البيولوجية في مجال الوراثة. هذا من جانب. مثلا لاحظنا أن هناك العلوم الفيزيائية والبيولوجية. العلوم الإنسانية نتكلم عن العلوم الإنسانية، كاين هناك ما نقوله في العلوم الإنسانية. هذه العلوم الإنسانية نجد من بينها علم الاجتماع، وهي من أحدث العلوم انفصالا عن الفلسفة، وتطرح جملة من الإشكاليات الإبستيمولوجية. علم الاجتماع نجد أننا نطبق المنهج الإحصائي في ضبط الظواهر المختلفة، سواء ظواهر الزواج أو ظواهر الانتحار وغيرها. بهذا المنهج الإحصائي نجد بأن الرياضيات اقتحمت مجال علم الاجتماع أو السوسيولوجيا الذي أسسه رائد علم العمران عبد الرحمن ابن خلدون. ثم هناك ما يسمى بعلم النفس، أو ما نسميه علم النفس، أو ما نسميه بالبسيكولوجي أو السيكولوجيا. هذا ما سنواصله في الحصة القادمة إن شاء الله، لنكمل التفكير الرياضي ثم نتحول إلى موضوع آخر.